السلام عليكم، مرحبا بكم في ماشين. اليوم جبت لكم اون غوسيت تهبل تاع صيف وبارده تاع سهره هكا. مهم بارده وسهله بزاف، اي واحد يقدر يديرها. ومام الحوايج اللي تدار بيهم ماهمش غاليين ولا ما كامل عندنا في الدار بريسك، غير لا سوبر كريم. عن بالي ما تكونش ديما بصح تقدروا تشريوها. بون نبدا لكم في لا غوسيت. انا درت ان مول، قولوا فيه 35 سنتيمتر في الطول، والعرض تاعو واحد 20 سنتيمتر هكاك ولا ما شويه، موش عريض بزاف طويل. ودرت البسكوي هذا، هذه نسحقوها في لا بروميير كوش. البسكوي نبلوه بالحليب، حاولوا ما تبلوهش بزاف باسكو يتفتت في ساعه. لا كوش دوزيام عندنا فيها اطرا تاع حليب. انا درت نقص اطرا ناقصه شوي باسكو ما بغيتوش يجيني مايه. عندنا 3 مغارف تاع النشا، وعندنا فلان نواره تاع 50 غرام. انا درت زوج باسكو حندير مع اطرا حليب. افات ما درتش، درت اطرا بصح درت معاها زوج تاع 50 غرام. بون لا تروازيام كوش اللي هي لا كريم شونتي، نص كاس كريم شونتي مع نص كاس حليب بارد. عندي ثاني لا سوبر كريم كيوي. مالفا المرة اللي فاتت درتها بتاع سيترون جات تهبل. المرة هذه ثاني بالكيوي جات بنينة بزاف. ما نتوما على حسب لو غو اللي تشتيوه. عندي ثاني لي فيرميسال هذو اون كولور باش نزينو بيهم من الفوق. بون نبداو دركا نبلو لو بسكوي تاعنا ونحطوه. انا حطيت اون بروميير كوش ودركا راني نزيد في لا دوزيام باسكو فرد وحده هو يجي ماهوش طالع. ثم كون ديروا فرد وحده تجيكم ناقصه بزاف، الوغ نديروا زوج، نديروا دو كوش خير باش تجي تجي لا كوش تاع البسكويت تجي شويه كاينه، ثم ما تجيش ما تفيقوش به. فوالا تبلوه هكا شويه، ما تحاولوا ما تبلوش بزاف باسكو في ساعه يتكسر خفيف. ولا تحبوا اللي يحب يدير بلي بودوار يدير بلي بودوار. فوالا نكملو هكا نحطوه كامل نحاولوا نعدلوا لي كوتي. كيما هذه اي تكسرت بصح ما عليها والو باسكو خفيف، جست ما يقيسوا الحليب برك يطلق روحو. الوغ نحاولوا نسيسوه شويه. فوالا سي بون. درك راني كملت حطيتهم كامل، درت دو كوش من لو بسكوي. ودركا نروحو ديريكتومون باش نديرو لا دوزيام كوش تاعنا. لا دوزيام كوش دركا نخلطو كلش بارد في بارد. نحطو الحليب بارد ونزيدو عليه الفلان ونزيدو عليه النشا، 3 مغارف تاع النشا، ونخلطوهم كلش بارد في بارد. نحركوهم مليح ل الفلان نسيتو الفلان. تقدروا ديروا نتوما باغ اكزومبل كون ما ديروش لا سوبر كريم ديروها باغ اكزومبل كراميل ولا ديروها شوكو. الفلان اوتوماتيكمون تبدلو ديروه شوكو حتى هو، ولا ديرو كراميل. تسمى مع ولا درتو باغ اكزومبل لا سوبر كريم ديروها فراز، ديرو ثاني الفلان ديرو فراز. تسمى لازم الفلان يمشي مع يمشي مع لو غو تاع لا سوبر كريم اللي خيرتوها اوتوماتيكمون. بصح تجي بنينه بزاف والله، غير جو كونساي جربوها تهبل، خفيفه وتاع سهره هكا. هي بريسك تجي باتيسري يعني. بصح حنا هما في لي باتيسري يديروا اون جينواز هكا، تكون مش طالعه بزاف. بصح حنا في الدار ما نحاولوا نديروا دائما بالطريقه الاسهل. الوغ نديروا غير لو بسكوي ولا نديروا بلي بودوار. فوالا نحركو هكا كلش بارد في بارد حتى نحسو بالفلان هذاك بدا يذوب طال. وباش ما يبقاولناش هذوك لي بول تاع يبقاو لنا هذوك لي غرومو بلوتو تاع النشا. تما لازم نحركوه مليح. دركا نحطوه فوق النار، نحطوهم ونبقاو نحركو. لازم ما نحبسوش باش ما يهبط لناش النشا باسكو النشا ثقيل، يهبط لنا يهبط لنا في القاع تاع الطاوه ويلصق. لهنا سي بون. جوست
نحسبوا له كي يبدا يثقل، نحسبوا له يدير لنا 3 بول ونطفيو عليه باش ما يلصقلناش. كي يدير 3 بول سما سي بون، سما وصل للقوام اللي نحتاجوه. فوالا نحركوه شويه، شوفوا كيفاش جا، ونحطوه فوق لاكوش تاع البسكوي تاعنا، نفرغوه مليح ونحطوه فوق لاكوش تاع البسكوي، ونحطوه في الفريجيدير واحد 2 زار هكاك. حاولوا تغطيوه باش ما يهزلكمش الريحه، ولا 2 زار ولا ساعه ونص، ساعتين ساعه ونص، هذاك هو يكون ديجا جمد. باش نزيدو نديرو لا 3 كوش تاعنا. فوالا كيما قلت لكم نحاولوا برك نغطيوه بان بابي فيلم، ولا اذا عندكم مغطى تاع لومو اللي درتو فيه نورمال، ليسونسيال باش ما يهزلكمش بزاف الريحه. دركا نجيو نديرو لا 3 كوش اللي هي لا كريم شانتي. نديرو نص كاس كيما قلت لكم بودر شانتي، ونزيدو نص كاس تاع حليب يكون بارد، ليسونسيال يكون بارد، ونطلعوهم. كما تعرفوا لا كريم شانتي ما فيهاش اجتهاد، ما لاستيس الوحيده تاعها انه الحليب ولا الماء يكونوا باردين. بغيتو ديروا حليب بغيتو ديروا ماء، بصح ليسونسيال يكونوا باردين. فوالا لهنا هي طلعت. حاولوا تطلعوها مليح، لازم ما تخليوهاش لازم ما تخليوهاش هكاك شويه سائله، لازم تكون فريمون كيما الثلج، تكون شاده روحها مليح، باش كي تحطوها كي نحطوها فوق الفلون تاعنا ما تسيحش هكا، ما تذوبش. ومن بعد كي نزيدو فوقها لا سوبر كريم كي تعودوا تمشيو فيها ما تلصق لكمش مع لا سوبر كريم، ما يبقاو الطبقات يبانوا باش تجي خدمتكم نظيفه. وكي تقسموا لو مورسو يجيكم الطبقات يبانوا. فوالا دركا نحطها فوق لو فلون تاعنا، ها هو كي جمد نابليكيوها مليح. نحاولوا الجهات كامل يكونوا قد نحاولوا نديروها متساويه في الجهات كامل، ما نخليوش جهه طالعه وجهه ما فيهاش بزاف وجهه هكا. نحاولوا جوايه كامل يكون فيهم الكميه اللي كاينه في الجهات الاخرين. فوالا نمشيوها مليح. ومن بعد نجيبو لا سوبر كريم تاعنا ونفرغوها فوق لا كريم شانتي. تحبوا اذا جاتكم كيما قلت لكم جاتكم سائله شوي، زيدوا حطوها شويه في الفريجيدار تزيد تلم شويه راحه. اذا جاتكم هكا نورمال موس عادي ديروا ديريكتومون كيما راكم تشوفوا. ها هو كيما هوش يطلع لنا، ماهيش تطلع لا كريم شانتي، ماهيش تتخلط مع لا سوبر كريم، تسمى تساعدكم في الخدمه. فوالا نفرغوا لا كونتيتي. انا نشتي تشوفوا هي لا بواط هذه والله ما تولهت كداه فيها، بصح ليسونسيال دير على 2 خطرات يعني. بصح انا درت بها خطره باسكو بنين وكي ديروا اون كوش تكون هكا شويه ايباس، ما تكون كوش شويه خشينه تجي بنينه اكثر، تزيد البنه. تسمى خير ما ديروا اون كوش رقيقه، حاولوا ديروا اون كوش تكون شويه مليحه. فوالا زدت شوي. نحاولوا نمشيوها في كامل لي كوان، ونحاولوا تكون متساويه ثاني حتى هي في الجهات كامل تاع المول تاعنا. فوالا ومن بعد نجيو نزينوها بالفرميسال. كيما قلت لكم والله تجي بنينه بزاف وسهله، ما تديش بزاف وقت، حوايجها باينين. وكيما قلت لكم ما تديش بزاف وقت، جوست هذوك الساعتين برك تحطوها تبرد فيهم. ومن بعد خلاص ما دركا الفو تزيدوا تحطوها نص ساعه ولا قبل ما تقسموها. نتوما اذا عندكم حاجه هكا ما عندكمش فيرميسال، عندكم حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل، حاولوا تزينوها باي حاجه عندكم. تما اي حاجه اخرين يديروا بالك فوقها نوات كوكو، ولا ديروا فوقها مهم اي حاجه تخرج تصلح مع الكيوي.
ولا بالك دي مورسو تاع كيوي ساك، ولا كيما تحبوا. المهم التزيين عندكم الاختيار. فوالا، لهنا راني خرجتها، ها هي كيفاش جات. ما دركا راهي جمدت بيان، ميم لا سوبر كريم حكمت شويه روحها. الوغ حنقسمها انا. هذه كيما قلت لكم لو مول تاعي فيه واحد 35 هكاك سنتيمتر على 20. جاب لي واحد 8 مورسو هكاك. بصح تجي بنينه بزاف وتجي خفيفه، و تصلح هكا تحطوها للضياف ولا باسكو تسمى تجي راقيه والشكل تاعها يجي باهي بزاف. سورتو اذا حاولوا تقسموها معدوله، وحاولوا حاولوا تسمى ما تفزدوهاش كي تقسموها، باش الطبقات تاعكم يبقاو يبانوا سيباري، تسمى كي يشوفهم واحد من بعيد يفهم يشوف لي كوش اللي فيها. فوالا سي بون، هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم، تجي بنينه بزاف كيما قلت لكم. جيسبر تجربوها، تهلاو في رواحكم بزاف وميرسي.